فتحت الجلسة. القضية رقم 1. القضية جاهزة يا فندم، وجلسة اليوم مخصصة لمرافعة النيابة. سيد الرئيس، حضرات المستشارين، إن هذه القضية المنظورة أمام حضراتكم اليوم جعلتني أتوه في دوامة من التعجب والدهشة على بعض أنواع من البشر، رغم أن الله سبحانه وتعالى فضل الإنسان على سائر المخلوقات، ولكن مع الأسف الشديد في لحظة يتحول هذا النوع من البشر إلى شيطان يتجرد من كل معاني الرحمة ويتمسك بكل مقوماته بأدوات الانتقام الأعمى ليزهق بها روح الإنسان الذي حرم الله قتلها إلا بالحق. وكان لابد أن يعي أن السير في طريق الخطيئة له نهاية، ونهاية واحدة ألا وهي الدمار. فالإنسان ضعيف الإيمان حين يكون غارقا في غيه يعتقد أنه لن يصيبه ضرر، بل يجد مع الأسف اللذة في هذا الطريق الخاطئ الذي سيقوده في النهاية إلى حبل المشنقة. ولن أطيل على حضراتكم حفاظا على وقت المحكمة الثمين، وسأدع فصول المأساة هي التي تتحدث عن نفسها، وتبدأ بهذه الجلسة التي يسودها الوئام والحب بين زوجة مخلصة في حبها لزوجها الطبيب الذي يتفانى في عمله كي يسعد زوجته الحبيبة بالهدايا، وخصوصا في المناسبات السعيدة كأعياد الميلاد وعيد الزواج. ياه، ده أنا أكلت أكل من المحمر والمشمر اللي طبختهم أحلى وأجمل إيدين في الدنيا. وإيدين مين دي بقى يا سي مجدي؟ إيدين نوال، مراتي وحبيبة قلبي اللي بتربعها عليه. منك أنت يا مجدي، كلامك ده اللي أحلى من العسل، بيخلينا توه في دوامة. ده أنا اللي تايه في دوامة حبك. الله. وعشان كده قررت قرار مهم قوي. وإيه القرار ده يا مجدي؟ قررت أخد أجازة أسبوع من المستشفى. وتاخد أجازة ليه؟ ليه يا مجدي حبيبي؟ أنت تعبان؟ حاسس بنار مولعة في قلبي. يا حبيبي، هو قلبك مولع نار يا مجدي؟ الله. وإيه بقى اللي خلاه مولع؟ هو في حاجة في الدنيا تولع قلبي إلا حبك أنت يا جميل. وأنا كمان والله، الله يخليك، علشانك أنت أنكوي بالنار ولا أحجتت أدخل جهنم وانشوي واصرخ وأقول يا دهوتي. على رأي نجيب الريحاني. على رأي نجيب الريحاني طبعا. أما عليكي خفة دم يا نوال. ياه، ده أنا كنت هنسى صحيح. تنسي إيه يا روحي؟ أنسى أسألك بقى، أنت هتقدم على أجازة ليه؟ هقدم على أجازة عشان أخدك يا جميل ونسافر لمرسى مطروح نصيف. الله، وش معنى بقى مرسى مطروح؟ طب ما نصيف هنا في اسكندرية، دي حتى بقت عروس البحر الأبيض المتوسط. أيوة صحيح، بس ما فيهاش شاطئ الغرام اللي اتقابلنا فيه الأول مرة وحبينا بعض. أيوة صحيح يا مجدي، ده أنا بحب شاطئ الغرام قوي، لأن هو اللي جمع بينا واتولد فيه حبنا. خلاص يبقى لازم نسافر. بس أنا يا مجدي ليا رأي تاني ومهم جدا، وهيخلينا احنا الاتنين في السما. ايه هو؟ الحقيني بيه يا نوال يا حبيبتي. بص بقى يا حبيبي، انا بقول الفلوس اللي هنصرفها في رحلتنا نحتفظ بيها، ايه رأيك؟ ايوه نوال، بس انت ما يغلاش عليكي حاجة ابدا. لا يا حبيبي، انا اقصد اقول ان القرشين دول على القرشين اللي هنلمهم لما بيع الصيغة بتاعتي، نأجر لك بيها شقة تعملها عيادة تشتغل فيها بعد ما ينتهي عملك في المستشفى، ايه رأيك؟ ايوه بس عاوز اقول. ما تقولش حاجة خالص، انت دكتور شاطر، واكيد المرضى لما هيترددوا عليك في العيادة هيشعروا بانك دكتور ممتاز، وبكده العيادة هتبقى اشهر عيادة في اسكندرية كلها. ايوه يا نوال يا حبيبتي، بس انا مش ممكن ارضى انك تبيعي صيغتك. يا سيدي اعتبرها سلفة وهتسددها لما العيادة تشتغل، ايه رأيك؟ اذا كان كده انا راضي. الله، يا ريتني اعرف ازغرط، كنت زغرطت لك حتة زغروطة. وبعد هذه الجلسة بين الزوجين السعيدين ب3 أيام يغرق الزوج الطبيب في كارثة تكاد تقضي على حياته، إذ وجد باب شقته مفتوحا وعلى غير العادة بعد رجوعه من المستشفى التي يعمل بها، فيدخل مسرعا ويجد زوجته ملقاة على الأرض جثة هامدة
وقد جحظت عيناها وتدلى اللسان، وقد اختفى المصاغ الذي كانت تتحلى به. فأخذ يصرخ ويستغيث بالجيران الذين انطلقوا في هلع نحو شقته، ويصابون بالرعب من هذه الجريمة التي خلعت قلوبهم، ويبلغون جهاز الشرطة. وعلى ذلك انتقلنا نحن إلى مكان وقوع الجريمة، وتأكد لنا أن سبب الوفاة هو خنق المجني عليها. وكذلك اكتشفنا سرقة المصاغ ومبلغ 1000 جنيه من العلبة التي كانت داخل الدولاب. ولذا قررنا نقل الجثة إلى المشرحة مع استعجال تقرير الصفة التشريحية لمعرفة أسباب الوفاة، كما أمرنا المعمل الجنائي برفع أي بصمات قد توجد على باب الدولاب، وكذلك العلبة التي كان بها مبلغ 1000 جنيه. ثم أجرينا التحقيقات. أرجوك يا مدام بطل عياط عشان نقدر ننتهي من أخذ أقوالك. أنا أسفة سعادة البيه، أصلي مش قادرة أمسك نفسي، دي صديقتي وجزء مني. وأنت اسمك إيه طيب؟ أنا اسمي سعاد عبد العال وبشتغل مدرسة زي المرحومة. طب أنت جاية تبلغي عن إيه؟ أبلغ عن المجرم الأناني اللي قتل حبيبتي نوال. هو أكيد لص محترف، لأنه سرق مساغ المجني عليها وكمان مبلغ 1000 جنيه. لا يا بيه، دي تمثيلية هو عملها عشان محدش يشك فيه وتبان إنها جريمة سرقة. طب ومين بقى الشخص ده؟ وإيه الأسباب اللي دفعته لارتكاب الجريمة؟ الشخص ده هو المجرم الأناني أبو قلب زي الحجر، مصطفى متولي. ويطلع مين بقى مصطفى متولي ده؟ ده كان زميلنا في الجامعة وبيشتغل دلوقتي برضه مدرس. وإيه الدافع اللي خلاه يقتل المجني عليها؟ عقله المجنون صور له إن نوال دي دمرته وقتلته بحبه لها، فصمم إن هو كمان يقتلها. طب يقتلها ليه ما دام بيحبها؟ عشان فضلت الدكتور مجدي عليه واتجوزته. أفهم من كده إن المجني عليها ما كانتش أصلا بتحب المدعو مصطفى ده؟ أيوة يا بيه، لكن هي كانت بتعامله كزميل لها لما كانوا في الجامعة. المفروض إنه كان لازم يقدر موقفها منه. المفروض كده، لكن قلة عقله خلاه يرتكب أبشع جريمة. بس أنت متأكدة إنه هو اللي ارتكب الجريمة دي؟ أيوة يا بيه صدقني، مفيش غيره. طب إيه دليلك بقى؟ دليل التهديد اللي قاله للمرحومة قبل ما تتجوز الدكتور مجدي بيومين. هو قال إيه بالظبط؟ أنا كنت خارجة من المدرسة اللي بشتغل فيها أنا والمرحومة نوال، فلقينا قدامنا مصطفى وراح قايل لنوال. صحيح الخبر اللي سمعته ده يا نوال؟ خبر ايه يا مصطفى؟ انك هتتجوزي الدكتور اللي اسمه مجدي؟ ايوه يا مصطفى، وكاتب الكتاب ان شاء الله بعد يومين. طب ازاي ترضي بيه وما ترضيش بيه انا؟ ارضى بيك ليه يا مصطفى؟ لاني بحبك وانت عارفه كده كويس. يا مصطفى انت صحيح بتحبني، لكن انا ما بحبكش. انت ما بتحبنيش؟ امال انت؟ انا كنت بعزك وبحترمك كزميل، بس زميل في الجامعه وحتى بعد التخرج لما بقيت مدرس زيي. لا يا نوال، اكيد مجدي ده ضحك على عقلك. ضحك على عقلي ازاي يا مصطفى؟ هو انا عيله صغيره عشان يضحك على عقلي؟ امال رضيتي بيه ليه؟ هو احسن مني في ايه؟ هو مش احسن منك ولا حاجه، بس انا معجبه بيه. هو معجبه بيه ليه؟ يكونش روميو عصره واوانه؟ بلاش تريقه لو سمحت يا مصطفى. انا اعجبت بيه لانه مهذب ومحترم وشيك ودكتور، وكمان انا كان نفسي ومنى عيني صراحه اتجوز دكتور. طب ما انا هدرس وهاخد الدكتوراه. سلام. هتاخد الدكتوراه بعد عمر طويل بقى يا مصطفى. انت بتتريقي عليا يا نوال؟ لا والله انا اقصد. تقصدي تقتليني يعني؟ انا اقصد اقتلك يا مصطفى. ايوه، لان حبك قتلني. يا مصطفى انت شاب محترم و100 واحده هتعجب بيك غيري. بس انا ما بحبش حد غيرك، ولو اتجوزت اي شخص غيري تبقى قتلتيني. لا، انت اللي عاوز تقتل نفسك بقى يا مصطفى. اعقل بقى وفكر كويس لو سمحت، ودور على بنت الحلال اللي اكيد هتسعدك. انت بس اللي هتسعديني يا نوال، ولازم تتجوزيني. الجواز يا مصطفى ده اسم ونصيب، وانا اسمتي جت مع الدكتور مجدي. تبقي مصممه على قتلي؟ مفيش فايده خالص. انت مصمم تقتل نفسك يا مصطفى؟ انا ما بحبكش يا اخي، واحترم نفسك بقى خلاص. مش ممكن ترمي نفسك بالطريقه دي. انا رميه؟ طب ايه رايك بقى؟ انا مش عاتقك. مش هتعتقني؟ ليه؟ هتروح وتعمل محضر في الاسم وتقول لهم داستني نوال، صدمتني نوال بعربيه حبها؟ انت غريب قوي والله. اضحكي كمان وكمان يا نوال، والتريقه زي ما انت عايزه. انت السبب يا مصطفى.
انت اللي بتخلينا اتريق عليك. والتريقه بتاعتك دي ان شاء الله هتجيب اجلك وهيكون بايديا دول. وعشان المدعو مصطفى قال كده يا سعاد، انت بتتهميه بارتكاب الجريمه؟ ايوه يا بيه صدقني، هو ما فيش غيره، لانه كان تهديده صريح والشر كان باين في عينيه. طب يا سعاد تقدري انت تنصرفي واحنا هنتخذ اللازم. دلوقتي بتعيط يا مصطفى بعد ما انقبض عليك؟ انا بعيط يا بيه وهفضل اعيط طول عمري لان نوال انقتلت. ما انت اللي قتلتها. مش ممكن يا بيه، مش ممكن اقتلها. هو ايه اللي مش ممكن يا متهم؟ مش ممكن اقتل نوال، ده انا بحبها اكتر من روحي. ما هو حبك ده يا روميو من طرف واحد خلاك تتصرف زي المجنون. انا اتصرفت يا بيك المجنون؟ ايوه، قتلت المجني عليها عشان عقلك المريض هيأ لك انها قتلتك فصممت على الانتقام. مش ممكن يا بيه، مش ممكن انا صممت على الانتقام. ايوه يا متهم، انت قلت المجني عليها التريقه بتاعتك دي ان شاء الله هي اللي هتجيب اجلك وهيكون بايديا دول. ايوه لا لا لا, لا. انا كنت اقصد اصل مش معقول. مالك ارتبكت كده ليه؟ انا ارتبكت يا بيه عشان فعلا انا قلت لنوال اجلك هيكون على ايديا. وده اعتراف صريح. لا يا بيه، لا يا بيه صدقني، انا كنت بخوفها عشان ترجع عن رايها وترفض الجواز من مجدي وترضى وتقبل تتجوزني انا. يا متهم بلاش لف ودوران واعترف احسن لك. اعترف بايه بس يا بيه؟ بانك ارتكبت جريمه القتل. مش ممكن انا اقتل نور عيني نوال، مش ممكن مش ممكن. امال بقى يكون مين غيرك اللي قتلها؟ اكيد يا بيه حرامي وكان طمعان في زيغتها. لو ايد الطول الحرامي ده والله العظيم كنت اقطعه بايديا وارمي جتته للكلاب. افهم من كده انك مصمم على الانكار؟ هنكر ايه بس؟ هنكر حاجه لا يمكن اعملها. على العموم الحقيقه هتبان لما يوصل لنا تقرير المعمل الجنائي واللي هيثبت ان بصماتك مطابقه للبصمات اللي كانت على باب الدولاب. طيب الحقوني بالتقرير اللي هيثبت اني مظلوم، والله العظيم مظلوم. يعني سيادتك أصدرت أمر بالإفراج عن المتهم مصطفى؟ كان لازم أفرج عنه يا حضرة الضابط. هو صمم على الإنكار. المهم مش الإنكار، المهم البصمات. هي بصماته طلعت مغايرة لبصمات مرتكب الجريمة. أيوه، وبكده يبقى مفيش أي دليل مادي يثبت في حق ارتكاب الجريمة. يبقى فعلا كان لازم تفرج عنه. يبقى أكيد مرتكب الجريمة لسه محترف. ودي بقى مهمتي، التحري عن جميع اللصوص وأصحاب السوابق، ولازم هوصل له إن شاء الله. وبرضه تركز تحرياتك حوالين جميع المعارف اللي على صلة بالمجني عليها. وكمان هركز على القرايب، مش يمكن يكون في عداوة بين المجني عليها وأي حد من قرايبها. والله كل شيء جايز، وأنا واثق إنك هتوصل لمرتكب الجريمة. هي صحيح جريمة غامضة، لكن خبرتك في التحريات مخلياني مطمن قوي إنك هتوصل لمرتكب الجريمة. أنت بتقولي عاوزة تقابليني؟ ايوه حضرة الضابط. طب أنت مين الأول؟ انا سعاد عبد العال. سعاد عبد العال. الله، مش انت اللي جيتي واتهمتي المدعو مصطفى متولي بارتكاب جريمة قتل نوال عبد الرزاق زوجة الطبيب مجدي علي؟ ايوه حضرة الضابط. طب انت جاية ليه دلوقتي؟ جاية ابلغ عن موقف حصل قدامي ومش عارفة يعني من الموقف ده اقدر اتهم ولا ما اتهمش. وايه هو الموقف ده؟ اصل انا كنت رايحة ازور المرحومة نوال. كويس. وانا قدام باب العمارة بصيت لقيت جوزها الدكتور مجدي خارج من العمارة وشافني وراح قايل لي اهلا بالاستاذة سعاد، زميلة وصديقة زوجتي المصون. اهلا بيك يا دكتور مجدي. انت اكيد جاية عشان ازور نوال واعرف منها اذا كانت هتروح معانا الرحلة اللي هتعملها المدرسة ولا مش هتروح. اكيد هتروح، دي مستنية الرحلة دي بفارغ الصبر، عاوزاني اروح معاها كمان. لازم حضرتك تروح عشان انا كمان جوزي خالد هيروح معايا. خلاص يا ستي انا كمان هروح، مدام خالد جوزك رايح ده اعز صديق ليا. ربنا يخليك. يا دكتور مجدي، دكتور مجدي، ده في واحد بينده عليك واقف على الرصيف هناك اهو. ومين الواحد ده؟ دكتور مجدي. الله، عاوز ايه يا جدع انت؟ عاوزك تاجي علشان عاوز اكلمك. طب ما تيجي انت وقول لي عاوز ايه. حاضر انا جاي. اديني جيت يا دكتور. اتفضل اتكلم. هو حضرتك ما عرفنيش؟ مع الاسف انا ما اعرفكش. يبقى لازم اعرفك بنفسي. اتفضل عرفني. انا علوان سيد علوان، ابو المرحوم خليل علوان. ابو خليل علوان؟ ايوه،
الشاب اللي حضرتك عملت له العملية في المستشفى. ها؟ ايوه الشاب اللي عملت له عملية المصران الأعور. واللي مات على ايدين حضرتك. منوعات الأعمار الراديو بيد الله. حصريات بس عملية درامية. بسيطة زي دي تخلي ولدي نور عيني يموت. ايوه هي العملية كانت بسيطة، لكن مع الأسف اكتشفنا انه مصاب بالسرطان، وده كان السبب في موته. لا، دي حكاية هتقولها علشان تخليني أصدق إن مش أنت السبب في موت ولدي. يا ريس علوان، الأعمار بيد الله زي ما قلت لك، وانا ما حصلش مني اي تقصير لابنك ولا حصل مني اي خطأ مهني. موت ولدي يا دكتور مصيبة. قول ايه بس، الله يصبرك. أنا راجل غلبان عبيع خضار، لكن هو كان ميكانيكي هيصلح العربيات وكان هيكسب حلو وقوي. الله يرحمه. وأنا عاوزك أنت كمان ترحمني وتعوضنا عن موت ولدي اللي كان معيشنا أنا وأمه وأخواته الأربعة. ايه تقصد ايه باني اعوضك؟ اللي أقصده يا دكتور إن حضرتك تديني مش أقل من 20,000 جنيه تعويض عن ولدي اللي مات على ايديك يا دكتور. انت بتخرب بتقول ايه يا راجل انت؟ أنا ما أخرفش يا دكتور، ولازم تدفع التعويض وده حقي. يعني ايه؟ انت مصمم تاخد تعويض؟ أيوة مصمم يا دكتور، و60 مصمم كمان. خلاص يبقى روح وارفع قضية واطلب من المحكمة انها تحكم لك بتعويض. لا، حكاية المحاكم دي أنا مش كدها. بس انت بقى، أنا راجل غلبان وما عنديش فلوس علشان أخلي محامي يترافع في القضية، لكن أنت بقى حاجة تانية. انا حاجة تانية؟ انت تقصد تقول ايه يعني؟ اللي اقصد اقوله يا دكتور ان حضرتك مقتدر وهتجيب احسن محامي علشان يدافع عنك وتطلع من القضية زي الشعرة بالعجين. انت بتخرب بتقول ايه يا راجل انت؟ ايه شعرة وايه عجينة دي؟ يعني ما بخرفش يا بيه، انا ما اخرفش يا دكتور، انا لازم اخد منك تعويض والا مش هيحصل لك طيب انت وعيلتك كلها. انت جاي تهددني يا دكتور؟ احنا ناس صعايدة ولازم ناخد بالطار. طب امشي يلا غور لحسن اطلب لك البوليس وتترمى في التخشيبة دلوقتي. لا ما تتعبش نفسك يا دكتور، انا ماشي يا دكتور ماشي، بس لازم هرجع لك واخد بطاري. وعشان المدعو علوان قال كده، انت بتشك ان يكون هو مرتكب الجريمة؟ انا بشك بس يا حضرة الضابط، واكيد جهاز الشرطة هو اللي هيوصل للحقيقة. طب يا استاذة سعاد، تقدري انت تتفضلي واحنا هنتخذ اللازم. اعمل معروف يا سعادة البيه، صدقني. اصدقك ازاي يا علوان؟ انت تهديدك بالانتقام كان واضح. بس انا يا بيه. بس هي متهم، انت قلت لزوج المجني عليها بمنتهى الصراحة انا هرجع لك واخد بطاري. انا صحيح قلت كده للدكتور مجدي لكن ما حصلش يا بيه. وبعدين الاخذ بالطار ده عادات قديمة متهم، مع الاسف انت لسه متمسك بيها. ما انكرش يا بيه ان احنا من الناس اللي ما بتسيبش طارها، فعشان كده قتلت زوجة الدكتور مجدي عشان تحرق قلبه على زوجته اللي كان بيحبها، وكمان سرقت المصاغ والفلوس. والله العظيم ما حصل يا بيه. ازاي يعني ما حصلش؟ احنا اتأكدنا من التحريات ان زوج المجني عليها ملوش اعداء، بل بالعكس ده كل الجيران والاصدقاء بيحبوه جدا. يبقى اللي عمل العملية دي يا بيه العملية السوداء دي اي حرامي، وطلعت انت القاتل والحرام يا متهم. يا بيه صدقني انا راجل صعيدي، واذا كنت مصر يا بيه ان انا قتلت الولية الغلبانة دي كان لازم اعترف، لان الاخذ بالطار ده واجب عليا يا سعادة البيه. افهم من كده انك مصمم على الانكار. انكر ايه بس يا سعادة البيه؟ دي عملية ما عملهاش من اصله. على العموم الحقيقة هتبان زي الشمس لما يوصل لنا تقرير المعمل الجنائي اللي هيأكد ان بصماتك هي بصمات مرتكب الجريمة. والله العظيم ما حصل يا بيه، والله العظيم ما حصل. ولما يوصل التقرير اللي هتقولوا عليه سيادتك ده هيقول بأعلى صوته إن علوان بريء. والله العظيم بريء يا بيه، والله العظيم بريء. افهم من كده ان حضرتك افرجت عن المتهم. ايوه،
لأن مفيش دليل مادي يثبت الجريمة في حقه. هو صمم على الإنكار؟ أيوة صمم. طب وتقرير المعمل الجنائي أثبت إن بصماته غير مطابقة لبصمات مرتكب الجريمة. يبقى أكيد مرتكب الجريمة لص. ما احنا أخدنا بصمات كل لصوص المحترفين وطلعت بصماتهم مش مطابقة. يبقى أكيد اللص اللي ارتكب الجريمة مش لص محترف. تقصد تقول لي إنه لص داخل المهنة جديد يعني؟ أيوة، وأنا هبحث عنه ولازم هوصل له. على العموم أنا مقدر كفاءتك ومتأكد إنك هتوصل له. يا رشدي، يا ترى تحرياتك وصلتك للمستجد ده؟ أيوة فندم، وصلت له ومتأكد إنه هو. ويطلع مين بقى؟ وإزاي وصلت له؟ ده المدعو مسعود علي الحلواني. ومسعود ده أخو الدكتور مجدي زوج المجني عليها. أخو زوج المجني عليها هو مرتكب الجريمة؟ شيء عجيب. هو في بينه وبين أخوه مشاكل توصله لقتل مراته؟ لا مفيش مشاكل، بل بالعكس، ده أخوه هو اللي ساعده علشان يفتح دكان البقالة بتاعه. ليه؟ هو مش متعلم؟ من تحريات اتضح إنه فشل في دراسته. وإيه اللي خلاك تشك فيه يا حضرة الضابط؟ التمثيلية اللي كان بيعملها كل ما أعدي من قدام المحل بتاعه. تمثيلية إيه بقى؟ كان كل ما يشوفني يفضل يعيط، وده اللي لفت نظري، لأن زوج المجني عليها لما كنت بقابله ما كانش بيعيط. مش يمكن قلبه رهيف؟ من التحريات اتضح إنه في يوم من الأيام اتعدى على المجني عليها بالضرب وحررت له محضر. يعني بالشكل ده كانوا بيكرهوا بعض. طب يقوم يقتلها؟ هو قتلها علشان يبقى عنده فلوس ويقدر يمارس هوايته المحبوبة. وإيه بقى المحبوبة بتاعته دي؟ لعب القمار وتعاطي البانجو. ياه، ده يبقى أكيد هو مرتكب الجريمة. أنا حظر الأمر فورا بالقبض عليه ومضاهاة بصمته ببصمة مرتكب الجريمة. دلوقتي بتعيط يا مسعود؟ أنا بعيط على خيبتي يا بيه. تعيط على خيبتك؟ أنت المفروض تعيط على الجريمة البشعة اللي ارتكبتها في حق أخوك اللي كان بيساعدك. مش ده أخوك اللي فتح لك المحل؟ أنا مش عارف إزاي عملت كده. عشان تسرق مجوهرات المجني عليها وفلوس أخوك اللي كانوا في الدولاب. الله ينعل أبو القمار اللي خلاني أعمل كده يا بيه. تقتل ست بريئة وتخون أخوك عشان حبك للقمار والمخدرات؟ يا ريت كان ربنا هداني قبل ما أعمل العملة السوداء دي. ده ذنب مش هنساه أبدا، مش هنساه. لا ده أنت غصبا عنك هتنساه. إزاي يا بيه هنسى المصيبة اللي عملتها دي؟ عشان مش هتكون على وش الأرض. مش هكون على وش الأرض؟ ليه؟ تقصد إيه سيادتك يا بيه؟ أقصد أقول إنك هتتعلق في حبل المشنقة. مشنقة؟ يا دي المصيبة، يا دي المصيبة. ادي اخرة القمار والمخدرات يا مسعود. انا مجرم، انا استاهل الشن. اشتهولي يا بيه، اشتهولي. بعد الاطلاع على الاوراق وبعد سماع شهادة الشهود وسماع مرافعة النيابة والدفاع والاطلاع على مواد قانون العقوبات وبعد الرجوع إلى رأي فضيلة المفتي، حكمت المحكمة حضوريا على المتهم مسعود علي الحلواني بالإعدام شنقا. رفعت الجلسة. محكمة. بسم الله، فتحت الجلسة. نادي على القضية الأولى. الدفاع حاضر مع المتهمين وجاهز يا فندم للمرافعة. الدفاع يتفضل يترافع. اتفضل يا أستاذ. سيد الرئيس، ما أحوج الإنسان في لحظات ضعفه الإنساني إلى المساعدة، بل إلى الشفقة والرأفة، لأنه في لحظات هذا الضعف يصبح سهل الانقياد، مهتز الإدراك، فاقدا للإرادة، وبالتالي يصبح فريسة سهلة للغواية والسقوط. وأنا يا سيد الرئيس لا أبرر الجرم أو للخطأ أو للجريمة، ولا ألتمس العذر لهما، ولكنني أتعاطف فقط مع الضعف الإنساني ودوافعه وضحاياه، ومع مثل هؤلاء الذين بخلت عليهم الحياة ولم تمنحهم ما يتصدون به للإغواء، وكانوا الضحايا قبل أن يكونوا الجناه. سيد الرئيس،
لن أطيل على عدالتكم، ولكنني ألتمس منكم الرأفة والشفقة للمتهمين وتقدير الظروف والملابسات، وأناشد عدالتكم النظر بعين الرحمة قبل إعمال نصوص القانون. ولذا سأدع فصول القضية تتحدث إليكم وإلى قلوبكم، وهي تبدأ بهذا البلاغ إلى النيابة العامة. أيوة، سرقوني حضرتك، قاعدين معايا وجوه بيتي ويسرقوني مع الأسف. يعني انت بتتهمي كل اللي كانوا موجودين معاكي وفي ضيافتك بسرقة الاسورة الذهب بتاعتك يا مدام صفيناز؟ الاسورة ذهب ب4 فصوص ألماظ يا باشا، والألماظ وحده بأكتر من 50,000 جنيه. اللي كانوا موجودين معاكي في الليلة دي اللي اتسرق فيها الاسورة كانوا مين بالتحديد؟ زميلتي في الشغل علا كامل، وجارتي فريدة سليمان وجوزها إبراهيم. كويس. وهو ابن خالة مصطفى جوزي وابن خالتي أنا برضو في نفس الوقت. ازاي بقى وامتى اكتشفت سرقة الاسورة يا مدام صفيناز؟ بعد ما فرجتهم على الاسورة اللي جابها لي مصطفى جوزي في عيد جوازنا، وكلهم اعجبوا وانبهروا بيها، فجأة النور اتقطع في الشقة. ندهت على البت نعمات الشغالة وطلبت منها تنزل بسرعة وتجيب الكهربائي اللي على نصة الشارع. كويس. ولما جه الكهربائي وصلح العطل والنور رجع، الضيوف استأذنوا ومشوا، وادور على الاسورة ما لقيتهاش. واكتشفتي انها مش موجودة وانها ممكن تكون اتسرقت، واللي سرقها واحد من اللي كانوا موجودين. انا قلبت الدنيا عليها، اختفت خالص. الارض انشقت وبلعتها. وبعدين دي اسورة كبيرة ووزنها برضو بالشوية، ومستحيل انها تختفي بالسهولة دي، اكيد اتسرقت. وبتتهمي مين بقى بسرقتها؟ مين من اللي كانوا عندك يا مدام صفيناز؟ مين بالتحديد؟ لا صدقني مين معرفش، لكن حد فيهم، واحد منهم اكيد. واحد هو اللي سرقها مع الاسف يا باشا، لان ما كانش في حد غيرهم موجود. يبقى اللي سرقها لا يمكن يكون غير واحد منهم، لكن مين بالظبط ومين هو بالتحديد معرفش. اللي كانوا موجودين وفي ضيافة صاحبة الشقة المدعوة صفيناز وجدي 3 يا فندم. وده اللي جه في أقوالها: زميلتها في الشغل علا كامل، وجارتها فريدة سليمان، وزوجها إبراهيم. وده يبقى في نفس الوقت ابن خالة صفيناز وجدي وابن خالة جوزها. الواقع حضرة الضابط ان صاحبة الاسورة اكتشفت سرقتها بعد انصراف ضيوفها من شقتها مباشرة. وواضح كمان يا فندم ان الاسورة اتسرقت في الوقت اللي بين انقطاع النور في الشقة ورجوعه مرة تانية، والوقت ده كان تقريبا حوالي تلت ساعة او اكتر شوية. يبقى ضروري نسمع اقوال كل واحد من ال3 الضيوف اللي المجني عليها بتتهم واحد منهم بسرقة اسورتها، واللي بتأكد ان تمنها حوالي 80,000 جنيه. ال3 يا فندم تم استدعائهم: علا كامل وفريدة سليمان وزوجها إبراهيم صديق. خلاص نبدأ بسماع أقوال علا كامل يا حضرة الضابط. وهو كذلك يا فندم. لا يا بيه، دي مش أول مرة، أنا متعودة أزورها وأقعد معاها كل وقت والتاني، وهي كمان صفيناز بتيجي عندي وتزورني في بيتي، وإحنا زمايل وأصحاب من فترة مش قصيرة. في اليوم ده كان مين غيرك موجود معاكم يا مدام علا؟ أنا كنت موجودة الأول، وبعدين جت جارتها اللي اسمها فريدة ومعاها جوزها إبراهيم، واللي في نفس الوقت قريب لصفيناز. وفرجتكم على الاسورة الذهب اللي جابها لها جوزها هدية في عيد جوازهم؟ أيوة فعلا، فرجتنا كلنا على الاسورة. تقدري توصفها لي يا مدام علا؟ أوصف إيه؟ الاسورة هي اسورة ذهب، حجمها مش صغير، وفيها كم فص ألماس. كم فص ألماس بالتحديد؟ يمكن 3 يمكن 4، مش فاكرة قوي حضرتك. قولي لي مين اللي اتفرج عليها الأول من الموجودين، ومين آخر واحد منهم؟ لا مش واخدة بالي قوي بحكاية زيتي. بعد ما اتفرجتم كلكم على الاسورة، صفيناز وجدي شالتها من قدامكم وبعدتها ولا سابتها موجودة على ترابيزة مثلا أو افتكرت. صفيناز حطتها في علبتها وسابتها على رف جنب فازة صغيرة. قصدك على رف بتاع التلفزيون أو بتاع مكتبة أو حاجة؟ أيوة. بتاع مكتبة هو ولا بتاع تلفزيون؟ بتاع مكتبة. والاسورة
تستاهل فعلا الثمن اللي بتقول عليه مدام صفيناز انه تقريبا ثمنها؟ لا، ثمنها بالظبط ما اقدرش احدده. هي قالت انه فوق 80,000. الاسوره على العموم مؤكد انها غاليه وثمنها كبير. كفايه فصوص الالماظ الاربعه اللي فيها. لما كهرباء راحت من الشقه ايه اللي حصل بالظبط؟ النور اتقطع فجاه. الشقه ضلمت خالص. صفيناز ندهت على نعمات البت الشغاله اللي عندها. كويس. طلبت منها تنزل بسرعه تجيب الكهربائي اللي في اول شارعهم. وجه الكهربائي يصلح العطل والنور رجع للشقه. ايوه يا بيه. وانا بقى استأذنت ومشيت اول ما رجع النور. مدام صفيناز او صاحبه الاسوره وصلتك لحد باب الشقه؟ ايوه. مدام علا. ايوه يا بيه. بعد النور ما رجع كانت الاسوره لسه في مكانها على الرف جنب التلفزيون؟ افتكر ايوه. فعلا كانت موجوده مطرحها ساعه ما مشيت. مدام صفيناز بتتهم كل اللي كانوا موجودين وانت طبعا منهم. وبتأكد ان واحد منكم انتوا الثلاثه هو اللي سرق اسورتها. لا بقى، دي اهانه لا يمكن هسكت عليه، لا يمكن. ثانيا انا اول واحده مشيت من الشقه، سبت معاها ابن خالتها ومراته فريده جارتها. يعني لو كان في حرامي يبقى واحد منهم هم وبس. وقسما عظما قسما عظما لا أرد لك الإهانة دي يا صفيناز، وأدفعك تمنها غالي قوي، أغلى منك ومن إسورتك 1000 مرة. دي سمعتي إلا السمعة. أنا اللي عند صاحبة الإسورة نعمات أبو اليزيد بتؤكد فعلا يا فندم إن مدام علا كامل هي أول واحدة من الضيوف خرجت من الشقة، وإن مدام صفيناز وصلتها لحد باب الشقة. ومدام علا كامل بتأكد كمان يا حضرة الضابط في أقوالها إن الإسورة كانت لسه موجودة في مكانها على الرف بتاع التلفزيون جنب الفازة ساعة ما استأذنت ومشيت، وكانت فريدة وجوزها موجودين. على العموم يا فندم فريدة سليمان موجودة، ممكن نسمع أقوالها؟ بالتأكيد ضروري هنسمع أقوالها يا حضرة الضابط. لكن بقى بالنسبة لنعمات أبو اليزيد الشغالة موجودة يا فندم. يهمني أولا أسمع أقوالها، أو على الأقل بخصوص طريقة خروج كل واحد من الضيوف الثلاثة من شقة صفيناز وجدي بعد رجوع الكهرباء، والوقت اللي غابت فيه صفيناز عن الصالون اللي فيه الإسورة اللي قاعد فيه إبراهيم صديق ومراته فريدة لوحدهم. أيوة، لكن الشغالة نعمات أبو اليزيد لو موجودة تدخل فورا يا حضرة الضابط. يا سعادة البيه، الست هانم المدام صافي وصلت المدام علا لحد الباب، واني دخلت الصالون اشيل كوبايات الشاي وفناجيل القهوة اللي كانت على الترابيزه. وكانت بالطبع لسه مدام فريدة والأستاذ إبراهيم جوزها في مكانهم في الصالون. ايوه يا بيه. والأستاذ إبراهيم طلب مني انني اعمل له فنجان قهوة، لكن الست فريدة مراته قالت له قهوة ايه تاني، احنا عايزين نمشي احسن اتأخرنا على الولاد. قولي لي يا نعمات. ايوه يا بيه. الصورة الذهب كانت موجودة على الرف بتاع التلفزيون وجنب الفازة؟ لا، بيتهيألي كانت بالعلبة بتاعتها فوق الترابيزة مش على الرف يا بيه. متأكدة يا نعمات انها كانت فوق الترابيزة؟ ايوه بيتهيألي كده، لكن بردك يعني جايز. يعني ايه جايز على الترابيزة وجايز لا؟ يا بيه انا كنت عاجلي في الكوبايات والفناجيل ساعتها، وجايز يعني. والأستاذ إبراهيم ومراته ومدام فريدة مشيوا وخرجوا من الشقة امتى؟ على طول يا بيه، يا دوب سلموا على المدام صافي وخرجوا راحوا شقتهم. كويس. ومدام فريدة كان في ايدها شنطة خروج يا نعمات؟ بيتهيألي كده. وبردك المدام علا كان معاها شنطة يا بيه، كانت حطها على كتفيه. والأستاذ إبراهيم صديق؟ يوه، طب والنبي رخر اسم الله على مقامك كان معاه بردك شنطة سنسنايت. ايوه، شنطة سنسنايت سودا. ومدام صفيناز عرفت امتى ان اسورتها الذهب مش موجودة وانها اتسرقت؟ طب والنبي ده احنا جلبنا الصالون عليها وشلنا حتى السجادة والكراسي وده كان بعد خروج الضيوف بقد ايه يا نعمات؟ مفيش يا بيه، ربع ساعة نص ساعة حاجة زي كده يعني. وتفتكر يا نعمات يكون واحد من ضيوف مدام صفيناز هو اللي سرق الاسورة؟ ربنا العالم يا بيه، لكن بردك دي حاجة تحير. امال هتروح فين بس يا بيه؟ ايوه يا باشا، إبراهيم صديق سلامة زوج مدام فريدة جارة مدام صفيناز وابن خالتها وابن خالة جوزها. أيوة مع الأسف. ومع الأسف ليه يا أستاذ إبراهيم؟ لأنها ما عملتش أي حساب للقرابة أو الجيرة، ولأني ما كنتش لا أنا ولا مراتي نتصور
إن مدام صفيناز تتهمنا بسرقة الأسورة وتطلعنا حرامية. مدام صفيناز فرجتكم على الأسورة بتاعتها؟ أيوة فرجتنا عليها وقلنا لها مبروك، لكن لا أنا ولا فريدة مراتي مسكنا الأسورة. إحنا اتفرجنا عليها وهي جوه علبتها، واللي طلعتها من العلبة ومسكتها في إيدها وحاولت كمان تلبسها كانت صاحبتها وزميلتها في الشغل مدام علا. كانت معجبة بيها جدا. أستاذ إبراهيم. أيوة يا باشا. الأسورة بعد ما اتفرجتم عليها كانت محطوطة على الترابيزة ولا على رف التلفزيون جنب الفازة؟ أنا ماليش اهتمام قوي بالأمور الحريمي دي يا باشا. يعني ما تعرفش كانت موجودة على الترابيزة ولا على الرف؟ الترابيزة كان عليها فناجيل وكوبايات شاي وقهوة، والرف ده أنا مش فاكر حتى هو فين بالظبط. بقول لحضرتك يا باشا الأمور اللي زي دي ما تهمنيش قوي. ومدام فريدة زوجتك برضه ملهاش اهتمام بالأمور اللي زي دي يا أستاذ إبراهيم؟ لا طبعا، الستات بيفكروا بشكل تاني ومختلف خالص. طبعا النور اتقطع عن الشقة وانتوا لسه موجودين. أيوة، ورجع برضه واحنا موجودين. لما مدام علا مشيت قامت مدام صفيناز توصلها لغاية باب الشقة، كنت انت وزوجتك مدام فريدة قاعدين في الصالون لوحدكم؟ أيوة، والبنت نعمات دخلت وشالت الفناجيل والكوبايات من على الترابيزة. معنى كده ان علبة الاسورة ما كانتش على الترابيزة في الوقت ده؟ معرفش، انا لا خدت بالي من علبة ولا شفت اسورة على ترابيزة او رف. لكن مدام صفيناز بتتهم كل اللي موجودين في الشقة ان واحد منهم سرق اسورتها. صفيناز دي انسانة مخبولة تقول اللي تقوله، لكن انا لا يمكن هتنازل عن حقي وحق مراتي منها وبالقانون. وبعدين صفيناز دي أنا بسأل أخوها ومدينه ب40,000 جنيه وبإيصالات أمانة ومن أكتر من 5 سنين، ولولا إني أعرف الأصول ولولا إنه ابن خالتي كنت سجنته. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. واضح جدا يا فندم إن الأسورة اختفت أو اتسرقت في الفترة اللي بين انقطاع الكهرباء عن الشقة ورجوعها مرة تانية، ودي فترة في حدود نص ساعة تقريبا. وده هو الاحتمال الأرجح فعلا يا حضرة الضبط. وفي الفترة دي كان الضيوف ال3 موجودين في الصالون. المفروض إن الأسورة برضه ما كانتش بعيدة عن نفس المكان، وممكن جدا تكون الأسورة اختفت في الفترة دي بالتحديد. وممكن برضه بعد رجوع الكهرباء في الوقت اللي كانت فيه صفيناز بتوصل ضيفتها علا كامل لباب الشقة، وكان إبراهيم صديق وزوجته مدام فريدة لوحده. تقصد حضرتك إنهم استغلوا الفرصة دي وأخدوا الأسورة المهم أولا دلوقتي تكون النشرة بأوصاف الأسورة اتبلغت فعلا للجواهرجية وأصحاب محلات الصاغة على الضبط. اتبلغت فعلا يا فندم، ومن أكتر من 10 ساعات لكل محلات الجواهرجية والصاغة. وبالنسبة لمدام فريدة سليمان زوجة إبراهيم صديق موجودة يا فندم. تبقى تدخل على الضابط عشان نسمع أقوالها. يا حرامية، أنا تتهمني في أسورة حقيرة زي صاحبتها؟ طب وديني وإيماني يا صفيناز ما أنا مفوتها لك على خير أبدا. أنا أسرق، أنا أطلع من عندها حرامية، أنا حرامية. يا ريت تهدي يا مدام فريدة، اهدي كده وتملكي أعصابك وحاولي تجاوبي على الأسئلة بعيد عن العصبية والانفعال. الأسورة بعد ما اتفرجتم عليها كانت فين؟ أخدتها زميلتها وصاحبتها علا ومسكتها وحاولت تلبسها، لكن صفيناز شدتها وخدتها منها وحطتها في علبتها وبطريقة مش ظريفة أحرجت علا قوي قوي، وده اللي خلاها تقول لها وهي بتبص ناحيتي. ايه ده يا صفيناز؟ انت بتشد الاسواره من ايدي بالشكل ده ليه؟ انت خايفه عليها مني ولا خايفه اشبط فيها واخدها واجري؟ ما هو بصراحه بقى يا علا انا بتشائم جدا جدا حد يلبس حاجه انا لسه ما لبستهاش. يا سلام، ده انت شدتيها من ايدي وكنت هتعوريها. خلاص بقى، متاسفه يا علا، ما كانش قصدي والله العظيم، متاسفه يا ستي. الله ويكون في علمك بقى يا صفيناز، هي الاسوره غاليه الالماظ اللي فيها يتجنن لكن ما تزعليش مني بقى، ذوقها بلدي قوي، ولو حلفتيني ألبسها أو ألبس واحدة زيها وحياتك مرضاش. ولا إيه يا فريد؟ هي حجمها كبير لكن بلدي لا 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 مش ممكن،
مش معاكي يا علا انها بلد؟ يا اختي يا فريدة، طب بس هي يجي لها واحدة من جوزها زيها، وقتها بقى مش هتبقى بلدي، ده قصر ديل يا حبيبتي. وبعد صفيناز ما حطت الاسوره في علبتها، شالتها فين بعد كده؟ افتكر صفيناز سابتها على ترابيزه قدامنا. افتكري كويس، على الترابيزه ولا على رف جنب التلفزيون والفازه؟ لا، افتكر على الترابيزه اللي قدامنا، لانها ندهت على نعمات الشغاله اللي عندها. ايوه يا بيه، وطلبت منها تاخد علبه الاسوره وتحطها في الكومودينو في اوضه النوم، وشاورت لها على الترابيزه. واخدتها فعلا نعمات يا فريده وودتها اوضه النوم؟ لا. ليه؟ لا انا مش متذكره بالظبط، لكن اللي حصل ان قبل نعمات ما تدخل الصالون اللي احنا فيه الكهرباء راحت والنور اتقطع، وقعدنا في الضلمه فتره كده. وبعدين ايه اللي حصل بعد كده؟ وبعدين سمعت صفيناز بتزعق على نعمات الشغاله وبتطلب منها تنزل بسرعه وتجيب الكهربائي اللي على اول الشارع عشان يصلح النور. وبعد ربع ساعه او تلت ساعه كده جه الكهربائي وصلح العطل ورجع النور من تاني. وعلبة الاسورة كانت لسه موجودة على الترابيزة؟ لا ما خدتش بالي، وانشغلنا كلنا واحنا بنسلم على علا، لانها استأذنت فجأة تمشي، وقامت صفيناز توصلها لحد باب الشقة. وفضلتي انت وجوزك ابراهيم بيه لوحدكم في الصالون؟ ايوه. وعبال ما دخلت نعمات الشغالة وشالت الفناجيل والكوبايات من فوق الترابيزة، كانت صفيناز وصلت علا ورجعت الصالون، وبعدها قمت انا وابراهيم ومشينا ورحنا شقتنا اللي في نفس العمارة برضه. مدام فريدة. نعم. مدام صفيناز بتتهم اللي كانوا موجودين في الصالون بان واحد منهم سرق اسورتها، يا انت يا ابراهيم جوزك يا زميلتها علا كامل. لا، انا وابراهيم اشرف منها، وكرامتنا اغلى منها ومن اسورتها 1000 مرة. اسورة ايه دي ام اسورة اللي نسرقها منها؟ قالت الاصل دي عدمت الذوق. ده ابراهيم حالف ما يسكت على اللي حصل ده ابدا ابدا ابدا. اخص عليك يا صفيناز، 1000 اخص. التلاتة يا فندم كان كل واحد منهم شايل شنطة. علا كامل وفريدة سليمان ماسكين شنط ايد، وابراهيم صديق كانت معاه شنطة سامسونايت. يعني ممكن اي واحد من التلاتة يحط علبة الاسورة في الشنطة ويخرج بيها من الشقة؟ مؤكد يا فندم. ولو تمت سرقة الاسورة في الوقت اللي انقطع فيه النور، يبقى الاتهام ممكن يوجه لأي واحد من التلاتة. أيوة، ولو إن الاتهام هيكون أقوى يا فندم بالنسبة لمدام علا كامل، لأنها أول واحدة مشيت من الشقة بعد رجوع النور مباشرة تقريبا وبشكل مفاجئ. لكن بقى لو تمت السرقة بعد رجوع النور، هيكون الاتهام أقوى بالنسبة لإبراهيم صديق وزوجته فريدة سليمان، لأنهم كانوا لوحدهم في الصالون لفترة. ألو أفندم؟ أيوة، برافو. فين؟ كويس جدا. والاسم إيه؟ طيب دقايق وهكون عندك. لا احتفظ بهدوء أعصابك للنهاية. لا، هكون عندك. شكرا، مع السلامة. خير يا حضرة الضابط، يا ترى إيه الجديد؟ ده صاحب محلات أبو العيون الجواهرجي يا فندم. كده يبقى اتحل لغز القضية أخيرا. والسارق موجود دلوقتي في محل الجواهرجي ومعاه الاسوره المسروقة. وادي يا سيدي الإذن بالقبض عليه. يلا اتفضل. انت عرفت تستغل الظروف كويس جدا، وقدرت وبمنتهى الهدوء والذكاء تاخد الاسوره وتسرقها وانت متمالك الاعصاب، وبتاكد انك هتكون بعيد عن دايره الاتهام. برافو عليك، برافو عليك فعلا. لكن غلطتك الكبيره انك كنت مستعجل تبيع الاسوره في اسرع وقت. ده كان عارضها للبيع بسعر اقل من ثمنها بكتير. تقدر تصور لي بقى ازاي قدرت تسرق الاسوره من غير ما حد يشعر بيك؟ لا، وتخرج بيها من الشقة بمنتهى الهدوء والثقة. ما تتكلم يا فهمي. لا، أنا ما سرقتهاش يا بيه، ولا كنت أعرف عنها أي حاجة. الأسورة كانت معاك ورحت تبيعها للسايغ بنفسك. أيوة، لكن برضك أنا ما سرقتهاش. أمال جات لك إزاي وخدتها منين؟
انت هي بقى منها لله، اللي ورطتني وغرقتني منها لله. دي اللي هي مين بقى؟ نعمات يا بيه، البت نعمات ابو اليزيد، الشغاله اللي عند مدام صفيناز وجدي صاحبه الاسوره. ايوه، جات لي في الليله السوداء دي وقالت لي وهي بتنهج ونفسها مكروش ومتكهربه. بقول لك ايه، سيب اللي في يدك دلوقتي وتعالى معايا شوف النور ماله عند الست صفيناز. بقول لك ايه، انا اللي عملت القفله في الكهرباء. وليه ده كله الله يهدك يا نعمات؟ وعشان ايه تضلميها على الهانم بتاعتك؟ عشان اللي في العلبه دي يا فالح. وايه اللي في العلبه دي يا بت؟ شوكولاته ولا ملبس ولا نوجه؟ لا، اسوره ب80,000 جنيه يا فهمي، هيبطلوا حجتك، هنبيعها ونجيب شقه ونتجوز. وعلى فكره دي اسوره جديده بتاعت الست الهانم اهي، خدها دلوقتي، داريها دلوقتي في اي حته، وقوم تعالى معايا وصلح الكهرباء ورجع لهم النور، وبعدين بقى نبقى نشوف وندبر حالنا ونجيب بقى على وش الدنيا ونسكن ونتجوز وبقاني كمان ست هانم. امال ايه؟ حد شافك يا بت وانت بتاخديها؟ لا طبعا يا فالح، لا وايه، فيها عند الهانم ضيوف هيلبسوها وحياتك. قوم يلا معايا دلوقتي. عليا النعمة، انت بنت مجنونة وضارب، لكن برضه ما يضرش. يلا بينا. افتكر مفيش اي داعي للانكار بعد اعتراف خطيبك فهمي باريزة الكهرباء يا نعمات. أنا قلت له يستبر 2-3 لكن بسلامته اتسعر وجري يبيعها. بختي بقى يكون بسلامته خايب وهطل وودى نفسه ووداني في 60 داهية. انت اللي سرقت الاسوره اول ما النور اتقطع وخدتيها معاكي وانت رايحه تجيبي فهمي الكهرباء يصلح النور، وسبت الاسوره بعلبتها معاه ورجعت انت وهو الشقه، وقام هو وصلح النور في شقه مخدومتك، مش كده؟ ايوه، واديني اهو خسرت كل حاجه، خسرت الست هانم وخسرت روحي وخسرت العريس كمان. الصراحه الواطي واطي والغلبان هيتنه غلبان، حتى الحرامي التعبان ملوش ظهر ولا بخت. ايوه يا بيه، انا اللي سرقت الاسوره وجاتني نيله في حظ الهباب. اخس على كده، اخس على كده، الف اخس. بعد الاطلاع على الأوراق وسماع شهادة الشهود ومرفعتي النيابة والدفاع، حكمت المحكمة حضوريا بالحبس 3 سنوات مع الشغل على كل من نعمات أبو اليزيد حسان وفهمي محمود أبو علي. رفعت الجلسة. محكمة. بسم الله، فتحت الجلسة. القضية الأولى. القضية جاهزة يا سيادة الرئيس، وجلسة اليوم مخصصة لمرافعة النيابة. النيابة تتفضل. سيد الرئيس، حضرات السادة المستشارين، إن اختفاء زوجة من بيتها فجأة وبدون مقدمات أو أسباب واضحة تعني الكثير لزوجها وأهلها، لذلك استتبع اختفاء المجني عليها من بيتها البحث عنها، ثم العثور عليها قتيلة قتلت ومعها أسرار قاتلها ومفتاح لغز الجريمة. ولنبدأ سرد واقعات القضية لكشف هذا اللغز. ومراتك دي اسمها ايه؟ نسمة جابر محمود. عمرها؟ 27 سنة. اختفت امتى بالظبط؟ النهاردة 3 يوم، ودورت عليها في كل مكان وما عثرتش عليها. كان في مشاكل بينك وبينها؟ كانت بتخرج تروح فين وبتقابل مين؟ كل مرة تخترع لي السبب والمكان، مرة بزور صاحبتي ومرة رحت لماما ومرة بتسوق، وكل مرة ما كنتش بصدقها. يبقى كنت متأكد أو على الأقل شاكك إنها على علاقة بواحد غيرك. لا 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 لا، أنا عمري ما شكيت فيها ولا في أخلاقها. وبعدين نسمة بتحبني ومستحيل تعمل كده. في احتمال إنها تكون خدت شنطة هدومها وهي خارجة من البيت؟ فكرت في الموضوع ده، بس لما فتحت دولاب هدومها تأكدت إنها خرجت بالهدوم اللي عليها. طب اتفضل انت دلوقتي واحنا هنعمل اللازم ونبلغك بنتيجة البحث في الوقت المناسب. انا متشكر جدا يا سيادة المقدم. انت قاعد جنب امك هنا
ومش سائل في بنتي؟ خلي اسلوبك في الكلام احسن من كده، انت بيتي. انت هتعلميني اتكلم ازاي؟ انا مش فاهم الهجوم والعصبيه دي لزومهم ايه دلوقتي؟ الارض انشقت وبلعت بنتي، وكمان مش عاوزنا اتعصب لما اشوفك حاطط ايدك هنا في الميه البارده ولازق جنب امك. ابني بقاله 3 ايام لا داق فيهم النوم ولا الاكل عشان يدور على بنتك، ولسه راجع من القسم بعد ما عملت محضر باختفائها. يا فرحتي بالمحضر، انا عايزه بنتي يا ابراهيم. نسمة مراتي زي ما هي بنتك وتهمني زي ما تهمك. كذاب و60 كذاب. انت لا لفيت ولا دورت عليها ولا سألت حد عنها، ومش بعيد تكون قتلتها وتويت جثتها. انت اتجننتي؟ ازاي تقولي الكلام ده على ابني؟ ازاي؟ لو عندك دليل واحد اني قتلتها اتفضلي بلغي البوليس والنيابة فورا. بنتي لو ما ظهرتش بكرة لآخر النهار هبلغ البوليس، هبلغ البوليس والنيابة يا إبراهيم، وهقول إنك قتلتها. أعلى ما في خيلك اركبيه كده. طب صبرك عليا يا إبراهيم، إن ما وريتك ما بقاش أنا كريم. هي دي بنتك؟ أيوه هي يا ست وكيل النيابة. أرجوك تهدي شوية بقى عشان نعرف نشوف شغلنا. دي بنتي يا ناس، بنتي. خدوها بعيد عن الجثة عشان تهدى شوية. مسافة المقدم. امشي معايا لو سمحتي، امشي معايا. يا حبيبتي يا بنتي، يا حبيبتي يا نسمة. قول لي يا إبراهيم، أنت عندك شاليه هنا في الساحل الشمالي؟ أنا مملكش غير شقتي اللي اتجوزنا وعشنا فيها لدلوقتي. أمال إيه اللي جاب المجني عليها هنا في منطقة قرية الغروب؟ معرفش طبعا. أنا قصدي مفيش حد من صديقاتها أو معارفها عنده شاليه هنا وجت تزوره؟ الإجابة لأ، ومفيش سبب لوجودها هنا غير إن اللي قتلها حطها في شوال ورماها في الطريق المهجور اللي قدام القرية. ده الاحتمال اللي فكرت فيه أول ما وصلت وعينت المكان والجثة، بس ده ما يمنعش إن أفكر في احتمالات تانية. عموما إحنا لنا كلام تاني لما استدعيك للتحقيق. اكتب يا زكي، وأقفل المحضر عقب إثبات ما تقدم في ساعته وتاريخه. وقررنا أولا انتداب الطبيب الشرعي لتشريح الجثة وبيان ما بها من إصابات، وتحديد ساعة الوفاة وسبب حدوثها وعرض التقرير في حينه. ثانيا يتم التنبيه على كل من المدعوة كريمة شرارة والمدعو إبراهيم مفتاح بالحضور إلى سراي النيابة باكر في الساعة 9 صباحا لاستكمال التحقيق. أفندم، الأستاذ إبراهيم المحامي موجود؟ لا مش موجود، ولو عاوزه ضروري روح له مكتب. رحت له المكتب ما لقيتوش، والكاتب اللي عنده اداني عنوان والدته. مش حضرتك والدته؟ أيوة، بس هو مش موجود زي ما قلت لك، ولو عاوزه ضروري قول لي عاوزه في ايه ولما يجي بلغه. الموضوع اللي انا عاوزه فيه موضوع سر بيني وبينه، ومش هقوله لحد غيره. طب انت مين عشان اقول له انك جيت وسألت عليه؟ لا خلاص. انت سايبني ورايح فين يا عم؟ انت يا عم انت مصممة ان ابراهيم هو اللي قتل نسمة؟ ايوه مصممة، ولو ضغطت عليه يا سيادة الوكيل هيعترف بلسانه. وقتلها ليه؟ لا دي حكاية بقى ولازم تتحكي. احكي. إبراهيم كان ماسك لي قضية وبيترافع فيها، وكنت بروح له المكتب أنا ونسمة كل فترة عشان أطمن على القضية. وآخر مرة زرته فيها أنا ونسمة بنتي فجينا بكلام لا كان على البال ولا على الخاطر. سيبونا بقى من القضية وخلونا في المهم. وهو في أهم من قضية ماما برضو؟ انت الأهم وأهم من كل الدنيا يا نسمة. قصدك ايه بالكلام ده يا أستاذ إبراهيم؟ قصدي يعني لو نسمة تقدم لها واحد زيي وطلب ايدها للجواز تقبلوه ولا ترفضوه؟ زيك بالظبط. نسخة مني يا نسمة. ما تجيبها على بلاطة وقول إن عينيك من نسمة وعاوز تتجوزها. قصرتي عليا المشوار، ويا ريت بقى أسمع رد يريحني. ايه ده دلوقتي؟ وايه المانع؟ انتوا تعرفوني كويس ومش هتحتاجوا تسألوا عن أخلاقي ولا دخلي اللي بكسبه. طب احنا مش هنسأل لأننا نعرفك كويس، بس انت مش محتاج تسأل عننا. أنا سألت قلبي وعناية، وبعدين المعلومات اللي عرفتها عنكم من خلال القضية ومن خلال ترددكم على مكتبي تكفيني قوي.
ايه رأيك يا نسمة؟ معقولة يا ماما تسأليني السؤال ده قدامه دلوقتي؟ خير البر عاجله، ولا ايه يا مدام كريمة؟ طبعا خير البر عاجله، بس رأيها هو الأهم. خلاص يا نسمة، خدي وقتك وفكري على راحتك وانا في انتظار الرد. وتم الجواز وما فاتش 6 شهور وأمه حشرت نفسها بينها وبينه. حشرت نفسها ازاي يعني؟ ايوه، صممت ان ابنها ياخد نسمة لطبيب امراض نسا عشان يعرف ايه السبب اللي خلاها ما تحملش بعد الجواز ب6 أشهر. وفعلا نسمة خدت ابراهيم وراحوا لدكتور نسا معرفة اسمه حسن. طمني يا دكتور حسن. اطمني يا ستي، انت زي الفل. يعني ايه؟ مراتك ما عندهاش اي مانع من موانع الحمل، وزي ما تأكدنا من خلوها من الموانع لازم نتأكد منك انت كمان. يعني اعمل ايه يعني؟ هتعمل التحاليل اللي هقولك عليها، ولو طلعت النتائج ايجابية وفي صفك تبقى المسألة مسألة وقت. ولو كانت النتائج سلبية؟ ايه ده؟ انت قلقان كده ليه يا ابراهيم؟ انا مش قلقان، انا بتناقش مع الدكتور حسن عشان اعرف تفاصيل علاج المشكلة دي. اعمل التحاليل دي وبعدين نتكلم. وعمل التحاليل وخدتهم نسمة وراحت للدكتور حسن لوحدها لأن إبراهيم كان عنده شغل ومش فاضي. ونتيجة التحليل كانت في صفه ولا ضده؟ لا ضده، والدكتور حسن أكد لنسمة إنه عقيم ومستحيل يخلف. وإبراهيم كان رد فعله إيه؟ اخس عليك يا إبراهيم. إيه ده؟ أنت بتعيط؟ بحبك يا نسمة، بحبك. طب ما أنا كمان بحبك، ومش هحب حد غيرك عمري كله، ومش هتخلى عنك أبدا مهما يكون. ده كلام بتقوليه دلوقتي بس، لكن بعد 2 شهر 3 ولا حتى سنة هتغيري رأيك وتطلبي الطلاق. اخس عليك يا إبراهيم، أنت ليه بتقول كده؟ لأنه من حقك تبقي أم، ومش من حقي أحرمك من الحق ده. ولو قلت لك بقى إن أنا متنازلة عن حقي ده وهعيش عمري كله جنبك تبقي ظلمتي نفسك يا نسمة. قصدك أنصفت نفسي لأني اخترت أعيش حياتي كلها مع الإنسان اللي أنا بحبه. الكلام ده من قلبك يا نسمة؟ أيوة من قلبي يا إبراهيم. يعني مش هتندمي في يوم من الأيام إنك ضحيتي بأمومتك عشاني أنا؟ إطلاقا مش هيحصل أبدا، بس يعني ليا طلب واحد عندك. أأمريني يا حبيبتي. تأمن لي مستقبلي، عشان يعني لا قدر الله بعد عمر طويل حصل لك أي حاجة إخوتك ما يقفوش ضدي زي عمامي ما وقفوا ضد ماما بعد بابا ما مات. وكتب لها كل أملاكه اللي ورثها عن أبوه بخاطره وبمزاجه، ومن 1 شهر بس أمه حرضته ياخد منها كل اللي كتبه لها ويسحب كمان الفلوس اللي حطها لها باسم نسمة في البنك، بس ما حصلش. هو ايه اللي ما حصلش؟ وقفت له انا ونسمة وقلنا له نجوم السما اقرب لك من اللي بتحلم بيه ويهدي شوية، لكن تحريض امه وزنها خلى الخناقات بينهم يوماتي واخرتها قتلها. الاسباب دي مش كفاية، لازم دليل يثبت ان هو اللي قتلها. وهجيب دليل منين؟ انا لا شفته بيقتلها ولا سمعته حتى بيهددنا بالقتل، ومع ذلك انا مستعد احلف لك على المصحف ان هو اللي قتلها. عندك اقوال تانية تحب تقوليها؟ لا ما عنديش. اتفضلي امضي على اقوالك. انت تاني؟ انا تعبان قوي ولازم اقابل الاستاذ ابراهيم ضروري. ابراهيم مراته اتقتلت وكل يوم رايح جاي على النيابة وصعب تلاقيه في اي وقت. خلاص قولي له يستناني بكره في مكتبه بعد صلاة المغرب ضروري. تعالى هنا بس. رايح فين؟ انت بتشديني من هدومي كده ليه؟ تعالى هنا. انت كل مرة حديني تقول لي الكلام ده وما تقوليش انت مين وعاوز ايه من ابني. انا عاوزه يريحني من الهم اللي كاتم انفاسي. انا مش قادر استحمل اكتر من كده وعاوز ارتاح بقى. انت هتكلمني بالالغاز يا راجل انت؟ ما تقولي في ايه بينك وبين ابراهيم ابني؟ بعدين هتعرفي كل حاجة. السلام عليكم. انا ورثت عن ابويا 3 شقق تمليك قيمتهم دلوقتي ما يقلش عن 1,000,000 جنيه، ده غير 150,000 جنيه فتحت لها بيهم حساب في البنك. يعني أمنت لها مستقبلها ب1,000,000
و150,000 جنيه وبكامل إرادتي وعن طيب خاطر كمان. وكان عندي استعداد أضاعف لها المبلغ، لأن بصراحة الست اللي تضحي وتتخلى عن حلمها إنها تبقى أم تستاهل أكتر من كده لما يكون جوزها عقيم. امال ليه صممت تسترد ده كله من شهر واحد قبل الحادث؟ لأن ربنا كشف لي حاجات ما كنتش شايفها. حاجات زي إيه يا إبراهيم؟ أنت إزاي تخرجي بدون إذني؟ يا سلام، وهي دي يعني أول مرة أخرج فيها ولا إيه؟ الكلام ده خلاص انتهى، ومن يوم ما نبهت عليكي ما تخرجيش نهائي إلا بإذني. أنا نفسي أفهم بقى مين اللي بيحرضك عليا؟ ما تغيريش الموضوع لو سمحتي. كنت فين؟ كنت مطرح ما كنت يا أخي، عندك مانع؟ أرجوكي ما تستفزنيش أكتر من كده. لا ده هستفزك لأن أنت خلاص اتجننت. لو اتجننت صحيح تبقى أنت السبب. لا يا حبيبي، اللي جننك أمك وإخواتك اللي مالين مخك بكلام فارغ. مالكيش دعوة بأهلي. أنت عاوز إيه مني دلوقتي؟ عاوز أعرف كنت فين. مش هقول لك يا إبراهيم. ها؟ قابلت الدكتور حسن؟ أنا عاوزة أفهم إيه بقى حكاية الدكتور حسن اللي أنت ماسكها لي على طول دي. إيه يا إبراهيم؟ أنت بتشك فيا؟ ردي على قد السؤال. معقول أبقى متجوزة إبراهيم وأبص لحسن ولا حتى غير حسن؟ أمال بس يعني بتروحي له ليه العيادة كتير اليومين دول؟ بروح له يا أخي عشان أتعالج من أي مشكلة بتحصل لي كأي واحدة ست. وبعدين يا زكي، لو في حاجة بيني وبينه معقولة كل ما أروح له أقول لك قابلته ليه في عيادته وعشان إيه؟ ما هو بصراحة زياراتك لحسن كترت ومش بصدق بقى الكلام اللي انت بتقوليهولي كل مرة. خلاص، لو حسن ده مزعلك قوي كده أشوف دكتور غيره يعالجني لما أبقى أحتاج للعلاج. يبقى أحسن. خلاص، من الساعة دي لا هشوفه ولا هيشوفني، حتى لو كنت بموت ومفيش دكتور غيره يعالجني. خلاص، صافية لبن حليب يا قشطة. أيوة يا نسمة، في إيه؟ إبراهيم عندك؟ لسه واصل من 5 دقايق. خليه يكلمني حالا. ليه؟ خير؟ في حاجة؟ انت مالك انت؟ قولي له كلمني وبس. حاضر يا نسمة. يا إبراهيم، كلم نسمة يا إبراهيم. ألو. أيوة يا نسمة. أنت بتعمل إيه عندك؟ إيه اللي أنت بتقوليه ده؟ لو سمحت اتفضل اقفل الخط وتكون عندي دلوقتي حالا. مش أفهم في إيه طيب؟ أنت هتحقق معايا في التليفون؟ بقول لك فورا تكون عندي. أنت سامع ولا لا؟ خلاص يا نسمة، خلاص مسافة السكة وهكون عندك. سلام. أنت مش وعدتني إنك أنت ما تزورش أهلك واتفقنا على كده؟ كنت جنب البيت فقلت أزورهم وأطمن عليهم، وبعدين أنا ما شفتهمش من سنة. يا سيدي أهلك ما بيحبونيش وبيحرضوك ضدي، وأنت وعدتني لا أنت لا تزورهم ولا يزوروك. هو مش كفاية منعتيني من زيارة أبويا وهو عيان ومات من غير ما أشوفه ولا يشوفني؟ هو أنا كل ما أجيب لك سيرة أهلك هتقعد تقول لي أبويا وشفته وما شفتوش؟ مش ده اللي حصل. بقول لك إيه، أنا ضحيت بحلم عمري ورضيت إن أنا أعيش معاك بدون خلفة. أرجوك بقى لا تلومني ولا تعاتبني لما دافع عن نفسي وعن بيتي. خلاص بقى قفلي على الموضوع ده خلاص. لا مش هقفل إلا لما تحلف لي بشرفك إن أنت مش هتزورهم تاني بدون علمي. وفعلا امتنعت عن زيارة أهلي عشان أرضيها، وبعدها مباشرة عيت بنزلة برد وجسمي بقى محموم. رحت للدكتور عالجني، لكن لاحظ إن أنا مكتئب وسألني عن السبب. قلت له إن أنا عقيم وما بخلفش، فنصحني أعمل تحاليل من جديد بعد ما أقنعني إن الطب اتقدم وأغلب حالات العقم لها علاج. واتصدمت لما عرفت النتيجة. ايه بقى النتيجة؟ أكدت إنك ما زلت عقيم؟ لا، أكدت إن أنا سليم 100%، ومع ذلك ما صدقتش وعملت نفس التحاليل في معامل تانية والنتائج كلها واحدة. واجهت مراتك بالنتائج التحاليل دي؟ واجهتها. والله أنا لا دكتورة ولا أعرف أقرأ التحاليل. الدكتور حسن هو اللي قال لي كده. كدابة. خلاص روح واسأله. أيوة هسأله، بس قبل ما أواجهه بالحقيقة لازم أعرضك على طبيب أمراض نساء غيره. منوعات الراديو وتأكد بقى حصريات إذا كنت خالية من موانع الحمل زي ما قال الدكتور حسن بتاعك ولا لا. ما حصلش، ومراتك كدابة. الغلطة غلطتي، لأن اديتها التحاليل اللي انت طلبتها مني عشان تعرضها عليك، وده لثقتي فيها وفيك. يا إبراهيم صدقني، أنا مستحيل أقول لها إنك عقيم والتحاليل بتقول إنك سليم. أمال قلت لها إيه؟ قلت لها المسألة مسألة وقت،
وهيحصل حمل، بس مفيش داعي للاستعجال. انت لسه عاوزني اصدق ان نسمة ما عندهاش اي مانع من موانع الحمل؟ لو شاكك في كلامي اعرضها على اي طبيب غيري وتأكد. نسمة رافضة، وبعنف كمان، رافضة ان اي طبيب تاني يشوفها. خايفة طبعا اكتشف ان انتوا اتفقتوا عليا. وانا مصلحتي ايه عشان اتفق معاها عليك؟ ده اللي انا لازم اعرفه وهعرفه. واضح من كلامك انك عندك اسباب قوية جدا لقتلها. انا ما قتلتش نسمة. انا كل اللي قررت اعمله اني اطلقها بعد ما استرد منها الشقق التمليك اللي كتبتها باسمها، واسترد الرصيد اللي في البنك كمان. لكن للاسف اتقتلت قبل ما انفذ قراري. وتفتكر مين اللي قتلها؟ معرفش، وما توقعتش ابدا انه يحصل اللي حصل لها، بدليل انها لما اختفت قبل اكتشاف قتلها ب3 ايام عملت محضر في الاسم باختفائها. والمحضر مرفق باوراق التحقيق في النيابة، بس ده مش دليل على براءتك او ابتعاد الشبهة عنك. خلاص، ما دام مفيش دليل على براءتي واجهوني بدليل ادانتي اللي ياكد لكم ان انا اللي قتلتها. عندك كلام تاني تحب تقوله؟ انا قلت كل اللي عندي. امضي على اقوالك قبل ما تمشي. هو انت قتلتها يا ابني عشان النيابة تفرج عنك بالضمان المالي؟ شهادة حماتي وشهادة جيراننا على الخناقات اللي حصلت بيني وبين نسمة بعد ما عرفت الحقيقة خلوا وكيل النيابة يشك فيا، لأن عنده إحساس إن أنا اللي قتلتها. لا، انت لازم تشوف محامي كويس يقف مع المحامي اللي انت جايبه، أحسن بعدين يلبسوك التهمة وتروح فيها يا ابني. ما تقلقيش يا أمي، وربنا هيظهر الحق إن شاء الله، لأن أنا فعلا ما قتلتهاش. على فكرة الراجل اللي بيجي يسأل عليك جه النهاردة. حاجة غريبة قوي، الراجل ده عاوز مني ايه؟ حاولت يا ابني اعرف النهاردة منه كلمة واحدة بس، لا يمكن ابدا، حتى اسمه رفض يقول لي عليه. طيب اوصفهولي كده. اوصفهولك؟ ما انا وصفتهولك قبل كده يا ضنايا وما قدرتش تفتكر ولا حتى تعرفه. معلش اوصفهولي تاني. اوصفهولي. تقرير الطبيب الشرعي بيأكد ان المجني عليها ماتت باسفكسيا الخنق، والوفاة حصلت ما بين الساعة 10 و11 مساء، وقبل 3 أيام من اكتشاف الحادث. ده كله موجود هنا في التقرير. كنت بتمنى يا فندم ان التقرير يكون فيه خيط نمسك فيه ونوصل للقاتل. هنوصل له يا سيادة المقدم، زي ما وصلنا المتهمين كتير وفي قضايا عديدة أكتر من القضية دي تعقيد. أنا عاوز سيادتك تراجع أقوال إبراهيم جوز المجني عليها. هنوصل ليه؟ يمكن توصل معايا الحلقة مفقودة أنا حطيت إيدي عليها لما قريت أقواله في محضر النيابة امبارح وأنا في مكتبك. ادخل في الموضوع. إبراهيم قال إنه كان شاكك إن في علاقة بين المجني عليها والدكتور حسن، ده أولا. ثانيا رفض المجني عليها إنها تتعرض على طبيب أمراض نساء غير الدكتور حسن بعد ما تأكد إبراهيم إنه سليم 100%. ده يأكد لنا أولا قصدي وجود العلاقة، وأكيد كانت غير شرعية، والعلاقة دي قامت على مصلحة بين الطرفين، المجني عليها والدكتور حسن. طب تفتكر إن العلاقة والمصلحة لهم علاقة بجريمة القتل؟ المسألة محتاجة تحريات دقيقة جدا علشان نوصل للإجابة على السؤال ده. مش هنختلف يا سيادة المقدم. اتفقنا. أنا مش فاهم سيادتك تقصد إيه يا سيادة المقدم؟ إيه؟ سؤالي مش واضح؟ بقول لك الممرضة عنايات بتقول إن المجني عليها كانت بتتردد عليك كتير في العيادة، وكانت بتتعمد تجيلك في وقت متأخر. كلام عنايات مظبوط ولا لأ؟ لا مظبوط، وسبب ترددها إنها بتبقى مريضة ومحتاجة أشخص لها المرض واكتب لها العلاج. المجني عليها جات لك العيادة قبل اكتشاف الحادث ب3 أيام؟ لا ما جاتش، ومن قبلها بأسبوعين 3 ما شفتهاش، حتى أسأل عنايات. سألتها وقالت إنها ما شافتهاش لأنها كانت مستأذنة منك وما جاتش العيادة في اليوم ده. لا مش فاكرة، عنايات استأذنت قبل التوقيت ده بيوم. لا شافتها. ما علينا. خليل الساعي ساب العيادة ليه؟ خليل راجل كبير في السن، ولما طلب مني أعفيه من الشغل وافقت على طول لأن صحته على قده. وما فكرش يسيب الشغل إلا قبل اكتشاف قتل نسمة ب3 أيام؟ لا دي صدفة مش أكتر. خليل الساعي ساكن فين؟ أقول لك يا سيادة المقدم هو ساكن فين بالظبط. يا باشا أنا كنت هاجيلكم برجليا وأقول لكم كل حاجة عشان أزيح الكابوس اللي كاتم على أنفاسي. وإيه اللي منعك الوقت ده كله إنك تيجي تبلغ؟ خايف لا ينفذ تهديد ويقتلني أنا كمان، وخوفي منه ده بقى خلاني أروح بيت أم إبراهيم جوز نسمة عشان أحكي له اللي حصل وشفته بعينيا، وأخد عهد عليه ما يجيبش سيرتي قدامكم
ولا قدام النيابة، بس للأسف ما عرفتش أقابله. وإيه بقى اللي حصل وشفته بعينيك يا خليل؟ أقول لك يا باشا. حسن، أنت صحيح بتحبني؟ وانت عندك شك في كده يا نسمة؟ طب ليه ما بنتجوزش؟ نتجوز ازاي وانت متجوزة وانا متجوز؟ ما هو بعد ما ابراهيم اكتشف الحقيقة وعرف اننا اتفقنا عليه اكيد هيطلقني. ايوه هيطلقني، وان ما طلقنيش بسيطة هخلعه. ايوه بس انا ما اقدرش اتجوز على مراتي، انا مخلف منها ولد وبنت، وغير كده حماية مسؤول كبير ممكن يبهدلني لو اتجوزتك. هو انت مش بتقول ان انت بتحبني؟ ايوه بحبك ومستعد اتجوزك، عرفي وفي السر. حسن، انا حياتي انتهت خلاص مع ابراهيم، يعني هتتجوزني شرعي ومش في السر، وكفايه بقى عشنا سنه بحالها في السر من ورا مراتك ومن ورا جوزي. نسمة، انت بتطلبي مني المستحيل. بس المستحيل ده بقى هيتحقق، لان انا لحمي مر وما يضحكش عليا، ومن زمان وانا عامله حساب اليوم ده يا حبيبي. الله، انت بتهدديني ولا بتلوي دراعي؟ الاتنين. انا اديتك كتير، بس وانا بديلك الفلوس اللي كنت بتطلبها مني وبديلك وقت جميل، كنت بسجل اللي بديهولك ده بالموبايل صوت وصورة، واللي سجلته فرغته على السي دي عن طريق الكمبيوتر، وسهل قوي ان السي دي ده يوصل للمدام وللمسؤول الكبير ابو المدام. وعشان تصدقني اتفضل، ادي نسخة مني اهي عشانك هدية. انت اكيد اتجننتي. النسخة الاصل بقى هسلمها لك بعد ما اخلص من ابراهيم، وحضرتك تخلص من مراتك، والمأذون يا حبيبي يكتب الكتاب. عن اذنك بقى احسن اتأخرت قوي على جوزي. وبعدها ما سمعتش حسها غير وهي بتنده عليا وتقول الحقني يا خليل. هجمت على اوضه الدكتور، لكن للاسف كان خنقها وخلص عليها. وبعد كده حصل ايه؟ هددني بالقتل لو فتحت بقي بكلمة، وغصب عليا اجيب له شوال حطيناها فيه، وفضلت سهران معاه ومع الشوال لبعد نص الليل. وبعدها حطينا الشوال في شنطة العربية، ولما وصلنا المكان اللي لقيته فيه الجثة رمينا الشوال ورجعنا اسكندرية. ومن يومها وانا في بيتي ميت في جلدي. وقبل ما انسى، فردة الحلق دي بتاعتها وقعت منها في اوضه الدكتور وانا لقيتها. هتقول الكلام ده قدام الدكتور حسن؟ كلب شوب الحديد وانا اقول كل حاجة. وهكذا يا حضرات المستشارين تمت مواجهة المتهم بشاهد الإثبات منوعات والأدلة، فاعترف اعترافا تفصيليا بارتكابه جناية القتل العمد، وبرر هذا الفعل الآثم بحماية أسرته ومستقبله من المجني عليها. لكل ذلك تطالب النيابة بتوقيع أقصى عقوبة على المتهم، والأمر مفوض لعدالتكم. الحكم في الجلسة. محكمة. الحكم بعد الاطلاع على مواد الاتهام والمادة 17 من قانون العقوبات، وسماع مرافعة النيابة والدفاع وشهادة الشهود والمداولة قانونا، حكمت المحكمة حضوريا بمعاقبة المتهم حسن زهران حسن بالسجن المشدد لمدة 15 عاما نظير ما نسب إليه. رفعت الجلسة.